السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم طالع طلعة خفيفة تفطر فيها على البحر كالعادة، يعني من سنين وأنا يعني أطلع بعض الطلعات أتفطر فيها يعني على البحر، بالذات على أسياف الضباعية. يعني اليوم المايه لا بأس فيها، يعني اليوم المايه تقريبا على مد الساعة 9 يعني موافقة الواحد بعد الفطور المايه كانت ترش، ولو في هواء إن شاء الله ما يزيد، يعني مشكلة الهواء يزيد يعني يجيب الصيح، لكن إن شاء الله إن عقب المغرب يعشي، وإن شاء الله يعني يغير جو اليوم وتوفق إذا الله وفقنا بصيد وتصوير إن شاء الله. نسأل الله أن يوفقنا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم شكله هواء مثل ما شفتوا، موجة. سيف كلش ما في أحد. المشكلة إن عندي ماكينة الكهرباء طفت، ما كلها الماكينة الثانية نشغلها إن شاء الله، إن شاء الله تشتغل بعد. الهواء شمال، القصة ما يبين حتى الآن، لا بس لكن ما ارتفعت المايه، ارتفعت تبين القصة. إن شاء الله نختار مكان شوية، لكن إن شاء الله نترجى يعشي الهواء، المغرب يعني يطيح إن شاء الله، إن شاء الله. الله يسهل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا أسياف الضباعية والأجواء زينة والماي زين، يعني ما شاء الله إن شاء الله يعشي، إن شاء الله يعشي إن شاء الله. الهواء يصير أخف إن شاء الله، لكن صارت شغلة إنه كيلوات الكهرباء عطلت ما اشتغلت، وعندي الجديدة ما اشتغلت لأن مخليها مدة ما شغلتها، أخنست البطارية ما في نسيتها أسوي، قلت خلاص خلي قاعدة خارجية، طاولة طوري السرانية خليها قاعدة خارجية نرتاح شوي من الكهرباء إن شاء الله. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ننتظر الأذان حتى نفطر، هذا فطورنا. جني اسمع الأذان أذن. يلا نتفضل.
يا عيالي كافي فطور، وحالات الفطور يكون خفيف ما يكون ثقيل حتى ما تتعب المعدة والأشياء الثقيلة بعدين. الحين بس الواحد في الجريجة وشوربة، أي فاكهة، تمرة، يشرب شاي ماي ويصلي، وبعدين يصير خير إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما شفتوا توني حاط السنانير، قطيت اول واحده بروح الثاني، حتى الكاميرا ما ركبتها. سبحان الله وضرب علي وابتلشت بحط الكاميرا، اضطريت احط السناره بالقاعده وارد احط الكاميرا وارد اسحب، واخر شيء طلع لنا هالجم. يلا هذه فاتحه، الله كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى الآن ما بين شيء عقب الجم اللي ضرب علي، كل أغلبه نويتف ياكلون ليم، يعني نابر خفيف. يا سبحان الله، الحقيقة ما كانت الطباعية بهالصورة، خاصة في الوقت مع النسيف ما في أحد بالمرة،
والمايه ممتازة وكامرة، يعني بالذات هني مع الخذاق الشعاري ما شاء الله تصيد دام طيب. هالحين سبحان الله ما في السمك خف وما سيطر على البحر الا الجفون، يالله المستعان. فكالعادة ما دام ما في نابر نبي نقول لكم سالفة تكملة لسالفة الماشوة اللي ذيك المرة يعني ذكرت بعض المواقف اللي صارت. وهذا هو نفس المكان اللي أنا يعني أجي وأنزل منه الماشوة. في إحدى المرات جيت معاي الماشوة بكرفاني القديم، وكنت بنزل بحر. نزلت الماشوة وجهزت يعني عندي بوكس بلاستيك عشان الماي ما يجي أغراضي، تلفون، يعني الشاي، الأكل، الميادير، يعني اللي يحتاجهم في الطلعة. وأطلع وأنزل ساعات بالليل، يعني ساعات أنزل بالليل يعني 8 9 إلى الوجه الفجر. فنزلت الماشوة بس تحت، كان تحت هني قبل لا يتغير كان في سيف يعني نقعد فيه ساعات، لكن يعني تغيرت مع السنين وهذا، والصخر بعضها طاح فصار يعني كله تقريبا صخر. المهم نزلت الماشوة، وكنت أنا ماخذ ماكينة الماشوة وهي ماكينة ياماها حصانين، عبيتها من البنزين مخلوط بالدهن جاهز يعني، وعقب ما يعني حطيت فيها بنزين سندتها على الدعامية على ما أنزل الماشوة وأغراضي، وبعدين أطلع أخذها وأركبها على الماشوة وأنزل بحر. فنزلت الماشوة وأغراضي وركبت مرة ثانية بجيب الماكينة، وما أشوف إلا الماكينة طايحة في القاع، تحركت معها يعني أو ما كانت محطوطة عدل وزلقت وطاحت. قلت الله يستر إن شاء الله ما يصير فيها شيء. فعلا يعني وقفتها وقلت خلنا نتأكد، وشغلتها واشتغلت، طفيتها شغلتها اشتغلت. قلت إن شاء الله ماكو شيء خلاص. حطيتها على نزلت فيها وركبت الماشوة واشتغلت ودشيت بحر. فرحت يعني في قوعة قدام هناك، رحت لها وصلت لها وقعدت يعني قطيت السن وقعدت أحدق وصدت يعني شعاري وكركفان ويمكن فسكر أو بالول، يعني صيد السمكة اللي هني. يعني يوم جيت بشغله بروح أساس أغير، بروح القوعة الثانية ولا الماكينة ما تشتغل، أحاول فيها ماكو فايدة. فهني قلت لازم أطلع. المايه المشكلة كانت حامية شوي ولا عندي إلا مجداف صغير، فقمت رفعت السن وقمت أجدف، لكن أجدف والتيار يسحبني. يعني قعدت أجدف لما ند حيلي يمكن ساعة وأكثر من ساعة حتى وصلت السيف، وبعد مو مكاني مكان ثاني، لكن الحمد لله يعني وصلت وطلعت. هذه من المواقف اللي يعني شوي يعني حاشتني في الماشوة. الموقف الثاني مو موقف شوي في طرافة، يعني أنا العادة لو نزلت أحط لي ليت نيون ويكون على راسي ليت مال الراس، تعرفون اللي فيه ليت أحمر وأبيض. إذا جيت أمشي شغلت الأحمر علشان لا حد يعني يدعمني من الطراريد أو شيء إلى أن أوصل مكاني، وأشغل عندي نيون حاطه يعني بطرف الماشوة شغله يسفر علي واللي هذا يشوفني. لكن المشكلة أن بعض الناس بالبحر يعني مبطل عيونه بس ما يشوف، فأتفاجأ بطراد جايني يعني جاي صوبي، يلا على آخر لحظة أشغل له أكبس له كذا يلا ينتبه وخير عني. لدرجة أن مرة كان جلسكي منين طلع لي بهالليل ما أدري، ما أشوف أسمع صوته إلا بيني وبينه 10 أمتار، وعلى طول أكبس له يعني ب10 أمتار، بس كان يعني بيدعمني وكان يعني رحت فيها.
لكن آخر لحظة انتبه عقب ما كبست وعلى طول لف جنبي، والله فكني من شره. فهني أنا قعدت أطلع وأنا يعني خايف قلق، يعني ما أدري يجيني واحد يدش فيني وأنا ما أدري، ما يشوف، مو صاحي. فسبحان الله، الله هداني على فكرة أني شفت قلاص عند العيال يلعبون فيه. القلاص هذا في قاعته إذا ضغطته يطلع ليت. الليت هذا يقعد يفتر ويبرق مثل ليت النجدة أو ليت الدوريات، يعطي أحمر وأخضر وأبيض. فاستانست، قلت هذه الفكرة إن شاء الله بتساعدني. وفعلا خذيت هذا القلاص ورحمته وسكرته من فوق وحطيت له صامولة، لأني الماكينة مالت المشوة حاط لها برغي، مرهم لها برغي، كنت أحط عليها الكاميرا. فحطيت نفس قياس الصامولة، ولما أجي أطلع أحط القلاص على هذا البرغي ألفه ويقعد احتياط. مجرد ما أسمع طراد جاني أضغط على هذا القلاص، من أضغط عليه يقعد يبرق كأنه خفر السواحل. ما أشوف الطراد إلا وخر عني من هناك وهذاك وخر من هناك، لدرجة أن بعض الطراريد لما يعني أشوفه جايني طاير، يعني بيني وبينه مسافة يعني مو بعيدة. فلما أشغل هذا الليت، هذا الطراد يفتر 180 درجة، ينحاش مرة واحدة، وأكيد هذا ما ينحاش إلا في بلاء. وكان طراد على الشغلة. مجرد ما أشغل هذا اللي يشبه خفر السواحل، على طول ينحاشون من الجهة الثانية ويروحون. والحمد لله الله فكني من المشاكل بهالقلاص اللي فيه الليتات. والحمد لله هذه من سوالف الماشوفة، إن شاء الله تعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس ملاحظة شوي، بس من باب الواحد يعني ياخذ يعني معلومة ان بالنسبة للماكينة اللي قلتها بالسالفة الاولى خربت علي، لما بعدين خليت واحد يشوفها، طلع الكبريتر مال الماكينة الياماها مكسور. يعني اول ما طاحت كان فيها شعر واشتغلت وكملت معاي، لكن مع الشغل كم مرة شغلها كمل الشعر وانكسر، فما وصل البنزين للكبريتر. هذا السبب اللي خلى الماكينة ما تشتغل. مجرد بس معلومة. الحقيقة الحين ما في شيء اليوم من غير الكم اللي طلع، ويعني ما في شيء سبحان الله، يعني كلش. الحين بداية الثبر، يعني جربنا الرشة نشوف الثبر، يمكن يبين معانا شيء إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه أول سمكة جوه وبادي فيها الخذاق ياكل من راسها. سحبتها كانت ثقيلة لأن جاية المدار ضارب مع عينها، عشان كذي صايرة ثقيلة. توقعت انها سمكة، لكن يعني هذا اللي طلع لنا إن شاء الله
باقي لنا شوي ان شاء الله يطلع شيء ثاني. هذه راح تكون من نصيب القطوة اللي تحوس عندي هني. هذوني نعطيها قطوة. بسم الله، يلا ان شاء الله. شايف بسم الله الرحمن الرحيم. وانتهت طلعتنا اليوم، مثل ما شفتوا يعني صيد ضعيف، ما طلع ويانا الا الجم الجو اللي شفتوها. صيد جدا ضعيف، يعني اقدر اقول ان الحداق تغير، السمك الضباعية يعني الضباعية تغير، الاسياف مو مثل اول. وهذا الشيء لاحظته بالخيران والضباعية بعض الاماكن اللي احدق فيها. ويمكن اللي تابعني في الفيديوهات السابقة اللي كنت أصورها بطلعات الرمضانية هذه يشوف الفرق بالصيد. لكن الواحد يقول الحمد لله على كل حال، طلعة استانسنا فيها. أهم شيء غيرنا الجو، ويعني جو معتدل وأكسجين. وأهم شيء هي الحركة. يعني بالنسبة لنا قل الحركة هي يخلي الجسم يتصلب ويعني ويثقل وما في لياقة. لكن لما الواحد يطلع ويحدق ويحذف السنارة، يعني تحرك يدينا وظهره ورجلينا ويحس شوي بنوع من اللياقة ويستفيد صحيا، وهذا الأهم. والحمد لله يعني استانسنا وتحركنا اليوم، وإن شاء الله نتوفق في طلعات ثانية بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.